سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير في افضل الاحوال. اليوم ان شاء الله جايبه لكم واحد الموديلات راقية من القفطان المغربي العصري، موديلات زوينة كتحمق. كنتمنى على ان هاد الموديلات هادو اللي اختاريت لكم هاد النهار هادو ينالوا اعجابكم، وما تنساوش تكتبوا لي في التعاليق الموديل اللي عجبكم في هاد الموديلات هادو اللي حطيت لكم في هاد النهار هذا. بالنسبة لهاد التشكيلة هادي اختاريت لكم واحد التشكيلة اللي هي راقية بزاف والوان مختلفين، الوان جذابين كذلك متناسقين، الطرز اللي فيهم كذلك الزواق المعلم كذلك العقادي. اختاريت لكم شي موديلات اللي غزالين كيحمقوا، كنتمنى على انهم ينالوا اعجابكم. كيف ما كتلاحظوا هاد القفطان هذا زواق المعلم، الخدمة توب ديال الموبره. عندنا هاد الموديل هذا كي كتلاحظوا توب الموزون، الخدمة كذلك العقيق هابط حتى لتحت. شو الخدمة ديالو، التصميم ديالو راقي زوين. كتلاحظوا كما كتلاحظوا الكل الخدمة ديالو كيف دايرة. كاين هذا الموديل هذا مخدوم خدمة زوينة. هادو فقط كيختلفوا غير الالوان، نفس الزواق كيبقاو نفس الموديل، فقط الالوان اللي كيختلفوا. كتلاحظوا هاد الثوب هذا اللي خادمين في هاد الخدمة هادي ثوب زوين. بالنسبة لهاد القفطان اللي في ال noir كذلك بالغوج، الوان فيه متناسقين. دائما في القفطان المغربي كي كتلاحظوا الالوان دائما كيجيو فيه الوان متناسقين. بالنسبة للمصممين كيختاروا الوان اللي كيكونوا متناسقين وغادي نلايقي مع بعضياتهم. كتلاحظوا الخدمة ديالو، التصميم ديال هذا الموديل هذا. كاين هذا الموديل هذا كي كتلاحظوا منبت بالعقيق. كتلاحظوا الطرز ديالو، الالوان اللي فيه الوان اللي هي لايقة مع بعضياتها، الوان زوينة. كتلاحظوا هذا الموديل هذا موديل غزال منبت بالعقيق المهرس، كذلك العقيق العادي جاي على شكل طوس من اللور. مهم التصميم ديالو غزال، الفصاله ديالو زوينة، الزواق ديالو زوين. فإلا عجبتكم هاد القناة هذه اللي كنعرض فيها ان شاء الله، نبقى نعرض فيها ان شاء الله القفاطن، ما تنساوش تضغطوا على زر like وتبارطاجيو الفيديو مع الصديقات ديالكم. ما تنساوش تخليو لي abonner في الصفحة ديالي باش ان شاء الله تزيد تكبر هاد الصفحة، هاد القناة عفوا هذه، لانني غادي نكون حريصة ان شاء الله على اني كل نهار غادي نبقى نحط لكم موديلات ديال القفطان المغربي العصري، موديلات اللي تصاميم غزاله، تصاميم جديدة. 2024 دائما غادي يكون معايا ان شاء الله الجديد، دائما غادي نبقى نحط لكم الجديد ان شاء الله في القفطان المغربي العصري. كتلاحظوا هذا الموديل هذا في ال noir وال rouge ال orange عفوا. عندنا هذا الموديل هذا منبت بالعقيق اللون الاحمر. كتلاحظوا التصميم ديالو تصميم غزال كيحمق، الخدمة ديالو كتحمق غزاله. كتلاحظوا موديل ما كيشبه الموديل، تصميم ما كيتشبه التصميم، قفطان احسن من قفطان. دائما كنحاول نختار لكم القفطان اللي كيكون عصري جديد اللي ماشي مع الموضة. كتلاحظوا هذا القفطان هذا منبت بالعقيق مهرس. كتلاحظوا التصميم ديالو كيف داير، تصميم راقي زوين. كاين هذا الموديل هذا ديال هذا القفطان هذا اللي حمقني صراحة، هو نفس الموديل كيختلفوا فقط في الالوان، اما بالنسبة للموديل كيبقى نفس الموديل، نفس الخدمة ديال المعلم اللي كاينه في هذا القفطان كاينه في القفطان الاخر، الالوان اللي كيختلفوا. شو كي كتلاحظوا غزال كيحمق. كتلاحظوا هاد الموديلات هادو كي كتلاحظوا التصميم ديال اليد ديال هاد الموديلات هادو، التصميم ديال اليد تصميم مختلف زوين، عصرية، تصاميم عصرية، كذلك الخدمة عصرية غزاله كتحمق. هانتو كي كتلاحظوا هاد الموديلات نفس الموديلات، يبقى الاختلاف في الالوان فقط، اما نفس الموديل كيبقى نفس التصميم حتى هو، الالوان اللي كيختلفوا فقط. كتلاحظوا. هذا الموديل هذا كي كتلاحظوا، هذا الموديل هذا سطاني صراحه، حمقني بزاف بزاف بزاف. الالوان اللي فيه الوان جايين متناسقين، الثوب، الفصاله، التصميم كذلك، التصميم اللي هو غزال كيحمق كتلاحظوا، تصميم راقي بزاف، الوان كذلك راقية وجذابه. كتلاحظوا هذا الموديل ديال هذا القفطان ب noir، كذلك الخدمة ديال المعلم كيف دايرة، هابط بالعقادي، كلوش من التحت بزاف. كتلاحظوا هذا القفطان هذا الخدمة ديالو كيف دايرة، هابط بالعقادي حتى لتحت، مخدوم بالعقيق المهرس او الطويل. هانتوما يمكن لكم تلبسوا غير شكل واحد، غير القميص. كاين هذا النوع هذا ديال القفطان، كتلاحظوا الخدمة ديالو كيف دايرة بالعقيق، خدمة زوينة، اللون كذلك زوين، التصميم ديالو زوين. فكما قلت لكم الى عجبتكم هذه القناة هذه ما تنساوش تضغطوا على زر like وتبارطاجيو الفيديو وتشاركوا في هذه القناة هذه.